السلام عليكم ورحمة الله. هذا هو المشروع اللي كنت لحت لكم شحال هادي تقريبا منذ البداية ديالو. دابا تقريبا وصلوا قربوا للنهاية. دابا مازال finition باقي الخدمة. دابا المهم الطالة الأولى داروها، الثانية حيت parking فيه deuxième étage، أكبر parking في مدينة الدار البيضاء، حدا أوطيل حياة ريجينسي بالضبط. ها الأوطيل حياة ريجينسي تحت مارشال ليه la foire فاش كيديروا المعارض ديال حياة ريجينسي. وهنايا كاينه الكنيسة. ان شاء الله من غادي يكمل ان شاء الله باذن الله غادي نلوح لكم الشكل ديالو كيفاش غيكون ان شاء الله. داكشي غادي يبهركم وغيبهرنا كاملين، ونتمناو مستقبل جيد للمغرب ان شاء الله في مجال التطور البيئي والمساحات الخضراء. وكنشكروا المغرب بزاف حيت تيفكر المواطنين فين يرتاحوا مزيان في الطبيعة وكل بلاصيو. ان شاء الله هنا كامل غادي يكون parking غادي يهز واحد 800 سيارة واكثر، وجرده غادي تكون من هذه المسافة كاملة من حدا حياة اوتيل، حدا اوتيل حياة ريجينسي، حدا الرومبان اللي كتدي شارع بوردو وشارع اونفا وهاد المخازن. يعني كاينه واحد المسافة كبيرة ماشي سهلة، فيها واحد ربما نقولوا واحد 2 كيلومتر، يعني 1000 متر ولا 3 كيلومتر، كاع 3000 متر الله اعلم. ايوا الحمد لله على كل، الحمد لله والشكر لله على كل حال. كنشكروا العمال اللي خدموا في هذا ال parking حيت ساكن تيخدموا ليه نهار permanence منذ بداية هذا المشروع. تحية خاصة للسي صلاح والسي عبد الله، هذوك اش كيقولوا لهم الشاف والنائب ديال الشاف، المهم كاع هادو كنعرفوهم ديال عندنا. ايوا سيدي تبارك الله عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والسي صلاح راك عزيز وغالي، كتفرج في هاد الفيديو دير j'aime، ما تنساش و abonner ودير share باش يوصل لنا المعلومة اللي كان. السلام عليكم.